مرحبا. معكم بيبر جنبك. اليوم بدنا نحل بعض الأسئلة على الاشتقاق الضمني والاشتقاقات معكوس الاقتران واللوغاريثمي وعلى لوبيتال رول. فخلينا نبدأ بأسئلة الواجب، وهي كالتالي. السؤال رقم 4. صح. سؤال 4 من section 3.1 اللي هو بقول لنا find dy على dx by implicit differentiation بالاشتقاق الضمني. وعندنا السؤال كالتالي: عندنا x تكعيب زائد y تكعيب يساوي 3xy تربيع. 3xy تربيع. طيب الاشتقاق الضمني اللي هو بنشتق كل المعادلة بالنسبة للإكس، اللي هي إكس تكعيب زائد واي تكعيب. مرة ثانية نكتبها. طب هاي لما نشتق الإكس تكعيب فهي 3x تربيع. لما نشتق الواي تكعيب، بما أن المتغيرين مختلفين عن بعض، الواي هي اقتران في الإكس، فبصير عنا إيش؟ 3y تربيع. نشتق كالعادة، بس إيش في زيادة اللي هي إيش؟ مشتقة الواي بالنسبة للإكس. هذا بتطبيق إيش؟ قانون السلسلة. هلا هون عندنا ضرب، الثلاثة بنتركها لحال. ناخد الأول في مشتقة الثاني، خلينا نكتبها بس. هاي دي واي تربيع على دي إكس. السبب انه نكتبها هيك بس عشان نميز بين الواي والاكس. نحن نشتق بالنسبة للاكس زائد مشتقة الاول دي اكس على اكس في الثاني اللي هو واي تربيع. طيب بصير عنا ايش؟ 3x تربيع زائد 3y تربيع دي واي على دي اكس يساوي 3. هاي الاكس مشتقة الواي تربيع اللي هي ايش؟ 2 واي دي واي على دي اكس زائد مشتقة الاكس بالنسبة للاكس اللي هي 1 في واي تربيع، يعني واي تربيع. بصير عندنا 3x تربيع زائد 3y تربيع دي واي على دي اكس يساوي 3 في 2 في اكس 6 اكس في واي في دي واي على دي اكس. 3 في واي تربيع يعني زائد 3 واي تربيع. ممكن نقسم كل المعادلة على 3 على فكرة حتى نبسطها. فبصير عنا ايش؟ اكس تربيع زائد واي تربيع دي واي على دي اكس يساوي 2 اكس واي دي واي على دي اكس زائد واي تربيع. طيب هلا خلينا نطلع على التالي. عنا أنا بيهمني إيش؟ دي واي على دي إكس. بدي أكتب معادلة بدي أكتب دي واي على دي إكس بدلالة الإكس والواي، فبننقل دي واي على دي إكس هذه بننقلها للجهة الثانية، وننقل إكس تربيع للجهة هاي. فبصير عنا إيش؟ واي تربيع دي واي على دي إكس سالب 2 إكس واي دي واي على دي اكس يساوي واي تربيع سالب اكس تربيع. طيب خلينا ناخد دي واي على دي اكس كعامل مشترك. فبصير عنا ايش؟ واي تربيع سالب 2 اكس واي في دي واي على دي اكس يساوي واي تربيع سالب اكس تربيع. وإذا هلأ قسمنا على القوس فبصير عنا المطلوب اللي هو دي واي على دي اكس يساوي ايش؟ واي تربيع سالب اكس تربيع على واي تربيع سالب 2 اكس واي، وهو المطلوب.
هذا هو الجواب. طبعا بما انه عندنا اشتقاق اللي هو الضمني اللي هو ايش؟ هاي implicit مثلا implicit differentiation هو الاشتقاق الضمني. طيب بما انه عندنا اشتقاق ضمني، ففي النهاية ممكن يطلع معي x و y. هل ممكن كتابة الواي، يعني طلع عنا المشتق بدلالة الاكس والواي، عادة تطلع مع المشتق بدلالة الاكس المتغير مستقل. طيب هل ممكن كتابة الواي بدلالة الاكس؟ في صعوبة. هذه إذا بتطلعوا على الواي فهي معادلة تكعيبية في الواي، وحل المعادلة التكعيبية ليس سهلا، فنتركها بدلالة الاكس والواي. معناته لازم يكون عندي نقطة إحداثيات النقطة كاملة هي الإكس والواي حتى نلاقي المشتقة أو ميل المماس عند هذه النقطة. طيب نأخذ السؤال التالي. السؤال التالي هو سؤال 10. سؤال 10 كمان بده implicit differentiation بالاشتقاق الضمني. نلاقي إيش اللي هي dy by dx. هي سؤال 10. طيب اللي هو كوساين x y تربيع يساوي y. طيب إذا بنشتق اشتقاق ضمني اللي هو إيش؟ نشتق المعادلة كلها d by dx. شو بصير عندي؟ هلا مشتقة الكوساين في مشتقة ما داخل الكوساين، فهي بتصير إيش عنا؟ مشتقة الكوساين اللي هي السالب، هي السالب ساين في x y تربيع ضرب إيش؟ مشتقة الداخل كنا نسميها يو هذه، خلينا نكتبها معلش. نكتبها باللون الأزرق. هاي بدي أسميها يو، فمشتقة اليو ضرب دي يو على دي اكس شو يساوي؟ مشتقة الواي بالنسبة للإكس، مشتقة الواي بالنسبة للإكس. طيب هلا هذه ضرب، فنشوف ساين إكس واي تربيع. طيب مشتقة اليو بالنسبة لإكس، مشتقة الضرب اللي هي الأول إكس في مشتقة الثاني. شو مشتقة الثاني؟ اللي هي 2 واي. طبعا عشان بشتق بالنسبة للإكس بنحط دي واي على دي إكس ومشتق الواي. السبب إنه المتغيرين مختلفين عن بعض. واي هي بتعتمد على الإكس، اقتران في الإكس. طيب زائد هذه مشتقة الإكس اللي هي 1 في مشتقة الواي تربيع اللي هي في الواي تربيع عذرا في الثاني، يعني يساوي من الجهة الثانية اللي هي دي واي على دي إكس. طيب خلينا نضرب كل إشي ببعض، فبصير عندنا 2 سالب 2 في إكس في واي في الساين، فسالب 2 إكس واي ساين إكس واي تربيع في دي واي على دي إكس، ونضرب هاي في هاي، بصير عندنا إيش؟ سالب واي تربيع في ساين إكس واي تربيع يساوي دي واي على دي إكس. طيب إذا نقلنا هاي للجهة الثانية عشان نحط المشتقة الأولى مع المشتقة الأولى هون، فبصير عنا إيش؟ بصير عنا التالي، بصير عنا سالب واي تربيع ساين إكس واي تربيع يساوي دي واي على دي إكس زائد 2 إكس واي ساين إكس واي تربيع
في دي واي على دي اكس. هلا بناخد طبعا دي واي على دي اكس كعامل مشترك، فبصير عنا ايش؟ سالب واي تربيع ساين اكس واي تربيع يساوي، هاي نفتح قوس طبعا لما ناخد عامل مشترك، ساين اكس واي تربيع في دي واي على دي اكس، وبنقسم فبطلع لنا دي واي على دي اكس شو تساوي؟ سالب واي تربيع ساين اكس واي تربيع على واحد زائد 2 اكس واي ساين اكس واي تربيع. وبما انه اشتقاق ضمني فنتوقع يطلع معنا المشتق بدلالة ايش؟ الاكس والواي. هل نقدر نكتب الاكس بدلالة الواي او الواي بدلالة الاكس؟ هنا مستحيلة، فبنتركها كما هي، يعني نحتاج قيمة الاكس وقيمة الواي حتى نحسب المشتقة عند اي نقطة. السؤال التالي اللي هو سؤال 15. سؤال 15 بده المشتق الثاني، فيعني نشتق مرة ونشتق مرة ثانية ما في مشكلة. هي x كيوب y كيوب minus 4 equals 0. طب خلينا نشتق طبعا باستخدام ايش؟ ايوه مكتوب بالسؤال فبنلتزم بالسؤال، يعني ممكن حله بطريقة اخرى. use implicit differentiation. الاشتقاق الضمني. طب نشتق، ايوه بالنسبة للايش؟ بالنسبة للاكس، فعنا هون الضرب، فمشتقة الضرب اللي هي ايش؟ الأول في مشتقة الثاني اللي هو 3 واي تربيع دي واي على دي اكس زائد مشتقة الأول هو 3 اكس تربيع في الثاني اللي هو واي تكعيب. الأربعة مشتقتها صفر، وهذا المشتقة الصفر صفر. طيب ننقل على الجهة الثانية ونقسم، فبصير ايش؟ دي واي على دي اكس شو يساوي؟ سالب 3 اكس تربيع واي تكعيب على 3 واي اكس تكعيب واي تربيع. طبعا في عنا عوامل مشتركة هنا، بسط المقام ممكن نقسمهم على اكس تربيع، فبضل عنا ايش؟ يعني كالتالي اكس تربيع بضل عنا واحد، اكس تكعيب بضل عنا ايش؟ اكس تربيع. الواي تكعيب بضل عنا عذرا هنا مش واي اكس تربيع، بضل عنا اكس. الواي تكعيب والواي تربيع بضل عنا واي واحد، والثلاثة والثلاثة، فبصير عنا ايش؟ سالب واي على اكس. طيب المشتقة الثانية، نشتق المشتقة الثانية هي دي سكوير واي على دي اكس سكوير. عندنا قانون القسمة، فبنحط المقام تربيع اكس تربيع، نحط الاكس هون في مشتقة الواي اللي هي دي واي. طبعا في عنا سالب، هاي السالب دي واي على دي اكس سالب مشتقة المقام اللي هي واحد في البسط اللي هو واي. هذا شو يساوي؟ يساوي عنا السالب موجود، أيوه في عنا إكس
لا دي واي على دي اكس، هاي دي واي على دي اكس صح؟ هذه دي واي على دي اكس، فبصير عنا ايش؟ سالب دي واي على دي اكس اللي هو سالب واي على اكس، وهنا سالب واي على اكس تربيع. طيب وهذا يساوي اكس بتروح مع الاكس، هون بضل عنا سالب واي، وسالب واي بصير عنا ايش؟ سالب 2 واي. فبصير عنا الجواب اللي هو سالب 2 واي على اكس، اللي هو يساوي ايش؟ على اكس تربيع، اللي هو يساوي 2 واي على اكس تربيع. فهذه ايش؟ مشتق الثاني، دي سكوير واي على دي اكس سكوير. طيب كمان عندنا ايش؟ المشتق بدلالة الواي والاكس. في هاي الحالة ممكن نكتب الواي بدلالة الاكس، ننقل 4 على الجهة الثانية، بنقسم على اكس تكعيب، بناخد ايش؟ الجذر التكعيبي، فما في مشكلة، بس ما بدنا نكتبها دلالة الاكس، بس واضحة. يعني حتى ما في داعي للاشتقاق الضمني هون. طيب السؤال رقم 26. استخدام الاشتقاق الضمني لإيجاد ميل المماس عند نقطة معينة. يعني find the tangent slope فقط الميل. طيب يعني هي خطوة في خطوة واحدة زيادة اللي هي إيش؟ تعويض نقطة. فعنا سؤال 26 اللي هو واي تكعيب زائد واي اكس تربيع زائد اكس تربيع سالب 3 واي تربيع يساوي 0، والنقطة هي 0 3. هذه النقطة تقع على المنحنى، فممكن نعوضها آخر إشي حتى نلاقي إيش؟ ميل المماس. اشتقاق الضمني هنا بنفس الخطوات، ناخد إيش؟ مشتقة بالنسبة للإكس لمعادلة، فبصير عنا التالي 3 واي تربيع دي واي دي إكس زائد مشتقة الضرب، بنحط الأول في مشتقة الثاني زائد مشتقة الأول في الثاني، الإكس تربيع مشتقتها 2 إكس، والواي تربيع 2 واي، فبصير سالب 6 واي طبعا دي واي دي إكس، السبب إني بشتق بالنسبة لمتغير غير مختلف عن الواي يساوي 0. طيب والواي اقتران في الإكس. طيب خلينا نطلع على الدي واي باي دي إكس، هي دي واي باي دي إكس اقتران الأزرق، هي دي واي باي دي إكس دي واي باي دي إكس، هي دي واي باي دي إكس. بننقل هذا، بناخد عوامل مشتركة منهم كلهم وننقل الباقي على الجهة الثانية، فبصير عندي كالتالي، بصير عندي 3 واي تربيع زائد اكس تربيع سالب 6 واي
في دي واي على دي اكس يساوي، بننقل هاي وهاي للجهة الثانية، بصير عندنا سالب 2 اكس واي سالب 2 اكس. فقط للتوضيح، هذه وهذه وهذه. طيب طبعا وبنقسم، فبصير عندي ايش؟ دي واي على دي اكس تساوي سالب 2 اكس واي سالب 2 اكس على 3 واي تربيع زائد اكس تربيع سالب 6 واي. هلا إذا عوضنا النقطة، النقطة اللي هي ايش؟ 0 3، هي 0 و3، هي عندنا الإكس وهي الواي. إذا عوضناها شو بصير عندنا؟ السلوب الميل اللي هو كنا رمزنا له بام تي، ميل المماس التانجنت، slope of the tangent. بنعوض النقطة. طبعا إذا عوضنا 0 بدل إكس البسط بصير 0، بس خلينا نحط التعويض معلش. فسالب 2 في 0 في 3 سالب 2 في 0 على 3 في واي تربيع اللي هو 3 تربيع زائد اكس تربيع سالب 6 في واي 3 اللي هو بطلع الميل ايش؟ 0. فام تي ايكوال ايش؟ 0. هذا هو ميل المماس، slope of tangent. طيب ميل المماس 0 معناته هذا ايش بيكون؟ خط أفقي، بتكون ممكن يكون نقطة اللي هي قصوى أو inflection point، minimum maximum أو inflection. طيب هاي سؤال 26. ننتقل لأسئلة اللوغاريثمات ومعكوس الاقتران. من section 3.2 هي سؤال 10. طيب أو قبل هذا سؤال 4 اللي هو find dy على dx. أوكي، لجميع الأسئلة التالية. سؤال 4 اللي هو أن y يساوي لوغاريثم لن 2 زائد جذر الإكس، وبدي المشتقة dy by dx. طبعا هذه ممكن نكتبها ايش؟ زي لن لن اليو، يعني ممكن نعتبر هذا يو، فبصير ايش عنا؟ لن اليو، والمشتقة بتكون مشتقة لن اليو اللي هي 1 على يو في ايش؟ في ضرب دي يو على دي اكس، أو إذا بدكم يو برايم على يو اللي هي تساوي إيش؟ نقسم شو اليو اللي هي 2 زائد جذر الإكس، ومشتقة 2 زائد جذر الإكس اللي هي 0 زائد 1 على 2 في جذر الإكس. ممكن نضرب البسط والمقام في جذر الإكس، حتى في 2 في جذر الإكس يعني، فبصير عندي إيش؟ 1 على 4 في جذر الإكس زائد 2 في إكس اللي هو جذر الإكس تربيع 2 إكس. طيب فهذا هو الجواب، هاي المشتقة. السؤال التالي
اللي هو سؤال 10. question 10. إن y تساوي لن الإكس كل تكعيب. طيب هذه ممكن نعتبرها إيش؟ يعني إذا سمينا هذه يو فهي عبارة عن يو إيش؟ يو تكعيب. شو مشتقة الواي بالنسبة للإكس؟ اللي هي 3 يو تربيع في مشتقة اليو دي يو على دي إكس. 3 اليو إيش؟ اللي هي لن الإكس تربيع في دي يو على دي إكس اللي هي مشتقة اللن اللي هي 1 على إكس. ممكن نكتبها بشكل أبسط شوي أو أرتب، اللي هو لن الإكس تربيع على إكس. هذا ممكن نكتبها إكس على 1، هذا ضرب. طيب هاي سؤال 10. السؤال التالي سؤال 15. طبعا فسؤال 15 شو المطلوب؟ نفس الشيء مشتقات. عندي لوغاريثم 2 فهي واي تساوي لوغاريثم 2 طبعا في اكس تربيع، عذرا اكس تربيع في لوغاريثم 2 3 سالب 2 اكس وبدي المشتقة. طيب نشتق هاي دي واي على دي اكس شو تساوي؟ اللي هو الأول اكس تربيع في مشتقة الثاني اللي هو لوج 2 3 سالب 2 اكس برايم، هذا ضرب، زائد مشتقة الاكس تربيع في الثاني الاقتران الثاني المضروب اللي هو 3 سالب 2 اكس لوج. طيب ماشي، هذا يساوي ايش؟ هي اكس تربيع، هذه ممكن نسميها يعني يو، بتصير مشتقة اللوغاريثم، يعني هذا لوج اليو لوج 2 لليو، مشتقته اللي هو ايش؟ هي اكس تربيع مشتقته اللي هو لن اليو عذرا لن 2 في هي مقسومة، عذرا هي خطأ تاني، 1 على لن 2 في يو وفوق ايش؟ يو برايم بيكون. طيب زائد مشتقة الاكس تربيع اللي هي 2 اكس، ونكتب اللوغاريثم هون لوغاريثم 2 3 سالب 2 اكس. طيب هذا يساوي ايش؟ اكس تربيع مشتقة اليو اللي هي سالب 2 على لن 2 في يو اللي هي ايش؟ 3 سالب 2 اكس زائد 2 اكس في لوج 2 3 سالب 2 اكس، بس نبسطها شوي، هي سالب 2 اكس تربيع على لن 2 3 سالب 2 اكس زائد 2 اكس لوج، يعني فقط كطريقة كتابة، يعني ما في تبسيط حتى.
طيب هذه هي المشتقة. السؤال التالي هو سؤال 20. أي سؤال مثلا سؤال 20 كمان مطلوب المشتقة نفس الشيء. y يساوي لن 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 الإكس. هذا تركيب 3 اقترانات. بناخدها على مرحلتين. هلا ممكن نحط قانون لها بس ما بدنا نحط قوانين زيادة. هذا نسميها ايش؟ يو، فبصير عنا ايش؟ لن اليو. اوكي. طيب مشتقة لن اليو اللي هي ايش؟ اي دي واي على دي اكس يساوي اللي هي يو برايم على يو، مشتقة لن اليو. طيب مشتقة هذه نكتبها اللي هو لن لن الإكس، هذه هي اليو برايم على إيش؟ على لن الإكس. طيب شو يساوي هاد؟ مشتقة هاي بنفس الطريقة ممكن نسمي هذه يو، أو إذا بتحبوا دبليو عشان ما يكون نفس الاسم، فهذه بدي أسميها إيش؟ دبليو. فبصير عندي مشتقة لن الدبليو اللي هي واحدة دبليو ودبليو برايم في البسط، فبصير عندنا دبليو برايم على دبليو على لن الإكس. وهذا يساوي مشتقة الدبليو اللي هي واحد على إكس ومنقسم على الدبليو اللي هي لن الإكس، فبصير عندي واحد على إكس على لن الإكس، هذه كلها مقسومة على لن الإكس. ممكن تبسيطها، يعني ممكن تكتفوا بهذا، ممكن تبسيطها الإكس ممكن تنزل تحت وما في المقام ممكن ينزل لتحت هنا. يعني حتى ما بدي أبسطها نكتفي في هذا، نكتبها التبسيط تاعها بسيط جدا، هو واحد على إكس لن الإكس في لن الإكس. بس الغالب ما نطلب كل هذا يعني، بس هي عبارة عن كسور يعني، فما في مشكلة. السؤال التالي هو سؤال 24. سؤال 24 اللي هو y يساوي ساين تربيع لن الإكس. y يساوي ساين تربيع لن الإكس. هذا بنفس الطريقة هو عبارة عن تركيب 3 اقترانات. نشوف الاقترانات اللي هي ساين ساين لن الإكس الكل إيش؟ تربيع، هو ساين تربيع فالكل تربيع. طيب ممكن نسمي ما داخل القوس هذا إيش؟ نسميه يو، فبصير عنا إيش؟ عبارة عن هذا يو تربيع مشتقة الواي معناته إيش؟ اللي هي 2 في يو في دي يو على دي إكس أو يو برايم إذا بتحب. طيب طيب 2
اليو اللي هي ساين لن الإكس في مشتقة ساين لن الإكس، مشتقة اليو هي دي على دي إكس لا ساين لن الإكس. طيب هذا ممكن نسميه إيش؟ هذا ممكن نسميه W، فبصير المشتقة ساين الدبليو اللي هي كوساين، فممكن نكمل هي دي واي على دي اكس يساوي 2 ساين لن الإكس، هذه ساين الدبليو فمشتقتها اللي هي كوساين الدبليو في دي دبليو على دي اكس، وبضل عنا خطوة اللي هي يساوي ايش؟ 2 ساين لن الإكس، 2 ساين لن الإكس كوساين الدبليو يعني كوساين لن الإكس، كوساين لن الإكس في دي دبليو على دي إكس، مشتقة اللن اللي هي إيش؟ في 1 على إكس. وهذا بنهي سؤال إيش؟ 24. سؤال 37. هلا سؤال 37 هو بده نستخدم ايش؟ logarithmic differentiation، هي logarithmic differentiation. طيب logarithmic differentiation الاشتقاق اقتران يعني فيه بعض الصعوبة، نحطه اللي هو y يساوي x تربيع سالب 8 القوة تلت في جذر ال x تكعيب زائد 1 على x قوة 6 سالب 7 x زائد 5، x قوة 6 سالب 7 x زائد 5. طيب باللوغاريثميك ديفرنشيشن شو بنعمل؟ أول خطوة اللي هي بنطبق لن عليها على كل الاقتران. شو بصير عندي؟ بصير عندي لن الواي يساوي ايش؟ لن الواي بصير عندي يساوي لن لكل هذا اللي هو لن هاي اكس قوة 6 سالب 7 اكس زائد 5، وفوق بكون عنا ايش؟ اكس تربيع سالب 8 القوة 1 على 3 في جذر الاكس تكعيب زائد 1 اللي هو يساوي ايش؟ لن ممكن نبسطها هذه، هذا ضرب في البسط فبصير عنا على فكرة كلها عبارة عن قسمة، فبصير لن اكس تربيع سالب 8 في جذر الجذر طبعا بنقدر نكتب ايش؟ قوة نصف سالب كالتالي يعني عذرا
لن إكس قوة 6 سالب 7 إكس زائد 5. خلينا نبسطها كمان. هذه شو تساوي؟ ونكتبها هون. يعني لن الواي تساوي لن، طبعا عنا ضرب في إكس تربيع سالب 8 في الضرب بصير جمع باللوغاريثمات، فلن القسمة صارت طرح والضرب راح يصير جمع. إكس تكعيب زائد 1 للقوة نصف سالب لن إكس قوة 6 سالب 7 إكس زائد 5. طيب ممكن نبسطها كمان. النصف هذا ممكن ننزله تحت، بصير عنا إيش؟ يساوي هاي لن إكس تربيع سالب 8 قانون للقوة، القوة ممكن تتحول لضرب من الخارج، زائد نصف في لن إكس تكعيب زائد 1 سالب لن إكس قوة 6 سالب 7 إكس زائد 5. طب طب نكمل. هلا بالنسبة لنا لازم نشتق. اللوغاريثم هو بيساعدنا نبسط العبارة اللي عنا، العبارة الرياضية اللي عنا، ولكن هلا نحتاج ايش؟ نشتق. اللي هو الاشتقاق راح يكون اشتقاق ضمني عشان عنا لن الواي اقتران في الواي، فبصير عندي واي برايم على واي شو يساوي مشتقة. طبعا اللن بنحط مشتقة الفوق على ايش؟ عليه، فاكس تربيع سالب 8 برايم على ايش؟ اكس تربيع سالب 8 سالب. طبعا هون بدل ما اكتب واي برايم عشان ما يصير خلط امور، عشان واي برايم تفكروها واحد، بدنا نكتبها بطريقة مختلفة. ف مثلا بدنا نكتبها كالتالي، اللي هي دي واي على دي اكس. طيب سالب نصف اكس تكعيب زائد 1 مشتقته على نفسه، اكس تكعيب زائد 1 سالب، يعني اشتقاق كتير صار سهل حاليا. اكس قوة 6 سالب 7 اكس زائد 5 برايم مشتقته يعني على اكس قوة 6 سالب 7 اكس زائد 5. طب فبصير عندي دي واي على دي اكس تساوي الواي ضرب مشتقة هاي اللي هي 2 اكس على اكس تربيع سالب 8 سالب مشتقة هذا اللي هو 3 اكس تربيع على 2 في اكس تكعيب زائد 1، والأخير مشتقته اللي هو ايش؟ 6 اكس قوة 7 سالب 7 على هي 6
مثلا هي 6 على إكس قوة 6 سالب 7 إكس زائد 5. طيب طبعا أظن كان في خطأ بالنقل. نعم هذه موجبة، هذه موجبة وهذه موجبة. هلا الواي لازم نكتب شو هي الواي. الواي منعوض بدلها الاقتران الأصلي اللي هو مسألة 37 نكتبها يعني بس. فدي واي على دي اكس يساوي اكس تربيع سالب 8 القوة 1 على 3 جذر تربيعي لإكس تربيع لإكس تكعيب زائد 1 على إكس قوة 6 سالب 7 إكس زائد 5 وبنضرب بإيش 2 إكس على إكس تربيع سالب 8 زائد 3 إكس تربيع على 2 في إكس تكعيب زائد 1 سالب 6 إكس قوة 5 سالب 7 على إكس قوة 6 سالب 7 إكس زائد 5. طب في خطأ بسيط كان عندنا عشان هاي القوة 1 على 3 فالمفروض ينزل لنا هون إيش 1 على 3. فهون راح يكون عندنا 1 على 3 يعني عندنا هون 3 وهون عندنا 3. نصححها هون نسينا القوة 1 على 3 نكتبها هي 1 على 3 فبتصير إيش عنا 1 على 3. طيب أوكي فهذه نهاية هذه المسألة. هذا هو اللوغاريثميك differentiation. ناخذ المسألة التالية. المسألة التالية 38. هاي سؤال 38. y تساوي ساين الإكس كمان استخدام اللوغاريثميك differentiation كوساين الإكس تان الإكس تكعيب واحد التكعيب هنا هاي التكعيب على جذر الإكس. أول خطوة إيش بنطبق إيش لوغاريثم بصير إيش لأن الواي يساوي طبعا الضرب بصير جمع والقسمة بصير طرح يعني مباشرة بدك تكتبها فما في داعي للأحمر هون. فلن ساين إكس زائد لن كوساين إكس زائد لن تان الإكس تكعيب على لن جذر الإكس. طبعا جذر الإكس اللي هو إكس قوة نصف صح؟ طيب هذه شو تساوي؟ نكملها هون على نفس السطر اللي هو لن الساين لن الكوساين عذرا في هون القسمة ما إلها داعي عشان القسمة بتصير إيش القسمة هي طرح فسالب لن
جذر الإكس كما السطر التالي معناته. طيب لأن الساين إكس زائد لن كوساين الإكس. طبعا ما في داعي نقسمها لخطوتين، هي الثلاثة إيش تنزل هون، بصير عنا زائد 3 لن تان الإكس، نفس الشي الجذر هذا بنزل هون، فبصير عنا هي هون، بصير عنا سالب نصف لن الإكس. طيب هذه هي لن إيش الواي. وهلأ لازم نعمل إيش اشتقاق بالنسبة لإيش بالنسبة لإكس، فبصير عندي إيش دي واي على دي إكس. اللين طبعا مشتقة ما داخل القوس على نفسه، على واي يساوي ساين إكس، مشتقة ساين الإكس على نفسها، زائد مشتقة كوساين الإكس على نفسها، زائد 3 مشتقة تان الإكس على نفسه، سالب 1/2. طبعا لأن الإكس مشتقته إيش 1/x، فبصير 1/2x. نكمل نحسب المشتقات. طبعا نحط الواي هون، هي دي واي على دي اكس يساوي واي ضرب مشتقة الساين اللي هي كوساين اكس على ساين اكس، مشتقة الكوساين اللي هي السالب، فسالب ساين اكس على كوساين اكس. طبعا هذه كوتان وهذيك تان، زائد 3 مشتقة التان اللي هي السيكنت تربيع اكس على تان الاكس، سالب 1/2x. طيب نكمل. مثلا صاير في ميل في الخط مع الكتابة. معناته عنا دي واي على دي اكس، الخطوة الأخيرة اللي هي نكتب بدل واي شو هي. شو الواي هي؟ الواي في السؤال هي كالتالي: ساين في كوساين في تان تكعيب على جذر الإكس، فالساين إكس في كوساين إكس في تان تكعيب الإكس على جذر الإكس. طيب في إيش مضروبة في هنا كوساين على ساين اللي هي ممكن نكتبها كوتان هذا، بس لاحظوا انه ممكن لما نضرب هذه في هذه رح يصير اختصار، الساين رح يروح مع الساين، ونفس الشي هون، فرح خليها زي ما هي. فهي كوساين اكس على ساين اكس سالب ساين اكس على كوساين اكس زائد 3 سيكنت تربيع اكس على تان اكس سالب 1/2 في اكس. طيب
المسألة التالية. هذه كانت مسألة 38، مسألة 42. فهي مسألة 42. هذه مسألة مختلفة. find the equation of the tangent، لا معادلة المماس اللي هو الخط المستقيم الذي يمس المنحنى عند نقطة معينة. equation of the tangent. طبعا اللي هو التانجنت. طبعا equation يعني مش الميل فقط، المعادلة كاملة. عندنا الاقتران اللي هو f of x يساوي لوغاريثم ال x. طبعا لوغاريثم x لما نحط log x يعني log أساس 10. طيب والنقطة اللي هي إيش؟ عند النقطة التالية x naught equal إيش؟ 10. طيب الحل تاعه اللي هو كالتالي. يعني ما في إشي عجيب هنا. المشتقة أو هاي التانجنت equation شو معادلة المماس؟ هي معادلة خط مستقيم اللي هو y minus y naught إذا بدكم يساوي mt في x سالب x naught. طبعا ال y naught اللي هي إيش؟ f عند 10، ال x naught أو f عند ال x naught اللي هي 10، وال mt شو هي؟ f prime عند 10. طيب خلينا نلاقي. أيوة mt تساوي إيش؟ مشتقة عند 10. طيب يعني هذا أهم إشي هون. الميل يساوي المشتقة. نشتق مشتقة اللوغاريثم اللي هي إيش؟ f prime of x اللي هي 1 على لن 10 مشتقة على x. هي ما هو اللوغاريثم نعرف 1 على x، بس في الزيادة اللي هي عشان الأساس ليس الأساس الطبيعي اللي هي فلن 10 بس يعني. طيب معناته إيش؟ mt شو تساوي؟ 1 على لن 10 في 10 ب10 بين قوسين. هي اللي هي طبعا ممكن نكتبها 1 على 10 لن 10. 1 على 10 لن 10. هي طيب معناته معادلة الخط المستقيم. طبعا اف 10 منعوض 10 بيطلع 1 هون. هي اف 10 اللي هو لوغاريثم 10 هي ممكن بيلغوا بعض. هذه بصير عندنا 10 قوة 1، هذه هي 1. طيب هاي معناته معادلة الخط المستقيم اللي هي ايش؟ y minus 1 equal mt اللي هو 1 على 10 لن 10
10 لن 10 في x سالب x نوت اللي هو 10، وهذا هو جواب المماس. طيب السؤال التالي، السؤال التالي هذا سؤال 42 اللي حليناه. ننتقل لسكشن 3.3. هو بيحكي سكشن 3.3 عن معكوس الاقتران. أول سؤال هو سؤال 3 اللي هو find f inverse prime، يعني مشتق المعكوس الاقتران. طبعا مشتقة معكوس الاقتران ايش هي؟ هي f inverse prime يساوي ايش عند الاكس؟ يساوي 1 على f مشتقة الاقتران الأصلي، بس بنعوض عند الواي طبعا، بس بنعوض ايش؟ f inverse. ممكن حل المسألة بأكثر من طريقة، يعني ممكن نستخدم خلينا نستخدم المعادلة هاي. يعني أنا بدي أول إشي إيش f of x؟ f of x شو يساوي؟ طبعا هاي بالأحمر نحطها هيك، هذه هي المعادلة اللي بدنا نستخدمها. طب f of x شو تساوي؟ 2 على x زائد 3. طب شو مشتقة ال f معناته؟ f prime of x يساوي ايش؟ طبعا هذا زي 2 على u، صح؟ هذه ممكن نسميها u، يعني ممكن نكتبها هذه، معلش، تساوي 2 في x زائد 3 لقوة -1. ممكن نكتبها يعني هذه ممكن نعتبرها u، فبصير 2 في u قوة -1. شو مشتقته هذا؟ f برايم للإكس تساوي، ننزل القوة ونطرح 1، بصير عندنا -2 يو لقوة -2. طبعا ضرب ايش؟ دي يو على دي اكس، عشان بشتق بالنسبة للإكس وليس بالنسبة لليو. فبصير عندنا -2 شو اليو اللي هي إكس زائد 3 لقوة -2 ضرب دي يو على دي اكس، مشتقة اليو اللي هي 1 ضرب 1، يعني بصير عندنا -2 على إكس زائد 3 تربيع. حسنا، هذه ايش؟ هذه f prime of x. حسنا، المطلوب بالسؤال اللي هو مشتقة معكوس الاقتران. هلا لاحظوا هون مشتقة هذه لقيناها، راح نعوض فيها ايش؟ معكوس الاقتران، معناته لازم الاقي معكوس الاقتران. فمن هنا هاي 1 2 معكوس الاقتران، نحط ايش؟ y يساوي 2 على x زائد 3. ممكن نبدل هاي في هاي y على 1، ممكن نبدل هاي في هاي، بصير عنا ايش؟ x زائد 3 يساوي ايش؟ 2 على y، وبننقل 3 للجهة الثانية، x تساوي ايش؟ 2 على y -3. معناته
معكوس الاقتران ايش هو؟ F inverse عند الواي يساوي 2 على واي سالب 3 أو or F inverse عند الإكس يساوي 2 على إكس سالب 3، أي معكوس الاقتران. نعوض بالمعادلة لنا إياها هاي أو فورمولا. أيوة F inverse prime شو يساوي؟ 1 على F برايم بنعوض عند ال F inverse الإكس. طيب 1 على شو المشتقة؟ أي المشتقة لقيناها هيها، يعني على سالب 2 في إكس. طبعا بدل إكس إيش بدنا نحط؟ F inverse. مثلا خلينا نكتبها زي ما هي زي هيك، سالب 2 على بدل إكس بنحط إيش؟ F inverse للإكس زائد 3 تربيع. وهذه اجت من وين؟ اجت من هون، بس بنحط بدل اكس ايش؟ اف انفرس. فبصير عنا طبعا هذا مقلوب، هذا البسط هذا المقام مقلوب، بصير هذا المقام البسط وهذا المقام، بصير عندي سالب اف انفرس الاكس زائد 3 تربيع على 2. خلينا نفصل هون عشان بلاش يصير تختلط الأمور. طيب يساوي شو الاف انفرس؟ هيها نحط الاف انفرس بدل هاي، فبصير عندي إذا عوضنا هادي بدل هاي السالب 3 بتروح مع 3، خلينا نكتبها بالتفصيل معلش. اف انفرس اللي هو ايش؟ 2 على اكس سالب 3 زائد 3 تربيع على 2. طبعا 3 بتروح مع 3، بصير عنا 0، فبصير عنا سالب 2 على اكس تربيع على 2، وممكن تبسيط هاي 2 تربيع اللي هي 4، وهي بتصير اكس تربيع، وهذا في المقام بصير سالب 4 على 2 اكس تربيع، و4 على 2 هي 2، فبصير سالب 2 على اكس تربيع. هذا هو الجواب. طبعا هاي المعكوس الاقتران، لو اشتقينا هذا الاقتران 3 بصير 0، وهذه مشتقتها مظبوط اللي هي سالب 2 على اكس تربيع، عشان هذه اكس قوة سالب 1 لما اشتقها بصير سالب 2 اكس قوة سالب 2، هي سالب 2 على اكس تربيع مظبوط. ناخد سؤال رقم 10. هو بحكي استخدام فورمولا 3، يعني هو نفس الشيء، بده f inverse
برايم. اوكي، خلينا نشوف سؤال 10 اللي هو عنا f of x يساوي 5x سالب ساين اللي هو 2x، و x بين سالب باي على 4 و باي على 4. طيب المشكلة هنا إنه هذا الاقتران ما بنقدر نلاقي ال f inverse. cannot find f inverse of x. السبب إنه عندي ساين و x وهنا أنا بنحط y، يعني معادلة فيها ساين x وفيها x، وهذه معادلة لا يمكن حلها. فكيف كيف نلاقي مشتقة معكوس الاقتران؟ نستخدم التالي f inverse prime يساوي 1 على f inverse الx. اوكي، المشكلة هذه هذه we cannot find اوكي. طبعا اذا عندي x y فالاف بياخدني من الاكس للواي، والاف انفرس ايش بياخدني من الواي للاكس. انا قصدي الاف انفرس مثلا اذا باخد من الاكس للواي معناته الاف باخدني من الواي للاكس. طيب يعني الاف انفرس هون ممكن اسميها هي واي، يعني فبتصير عندي ايش 1 على اف الواي. يعني انا عندي اف انفرس للاكس ايش يساوي واي بالنسبة لي. اوكي، فبدي احطها ايش هذه 1 على اف الواي. اف ونحط هنا ايش واي. طيب طبعا عندي ايش هنا مشتقة، نسينا نحط مشتقة. طب هذه مشتقته سهلة. ايش مشتقتها؟ اف برايم اكس شو تساوي 5 والساين هي كوساين، والاثنين هون مشتق بصير عندنا 2 برا، فبصير عندي 2 في كوساين 2 اكس. ماشي. المشتقة عند الواي، فهلأ اف انفرس برايم شو تساوي 1 على اف برايم عند الواي اللي هو 1 على 5 زائد 2 كوساين اللي هو 2 واي. اوكي، والواي هي ايش اف انفرس للاكس. طبعا ما بنقدر نلاقيها. السؤال التالي سؤال 22. سؤال 22 اللي هو اي اكس على لن الاكس اي واي تساوي اي قوة اكس على لن الاكس. تلاقي المشتقة تاعته هذه، فمشتقة هاي مشتقة القسمة، فهاي مشتقة القسمة شو بصير عنا دي واي على دي اكس تساوي القسمة
كالتالي: المقام تربيع المقام بنحطه هون في مشتقة البسط سالب مشتقة المقام في البسط. طيب وهذه شو تساوي؟ لأن الإكس مشتقة إي لقوة إكس اللي هو أشهر اقتران في الرياضيات اللي هو إي قوة إكس، مشتقة اللن اللي هو 1 على إكس، وبنضربها في إي قوة إكس على لن الإكس تربيع. هذا هو الجواب. ممكن نضرب البسط والمقام كله في إكس عشان نختصر ما يكون عندي كسور في البسط. طيب السؤال التالي سؤال 33 اللي هو عندنا y تساوي لن الإكس للقوة تان الإكس. طبعا هون عندي مشكلة إنه عندي في قاعدة الأس عندي متغير، وفي الأس نفسه عندي متغير. هذه ما عندنا إلها قاعدة، فنضطر نستخدم إيش؟ logarithmic differentiation، ناخد لن للجهتين، يعني هذا اضطرار وليس اختيار. فلن الواي تساوي عنا لن الإكس القوتان إكس. طيب التان ممكن نزله، التان ممكن ينزل هنا عشان القوة، فبصير عنا بتحول لضرب يعني. فلن الواي تساوي تان الإكس لن الإكس. هلا ممكن نطبق إيش؟ مشتقة للطرفين. لأن الواي شو مشتقته؟ اللي هو دي واي على دي إكس على واي. هلا هون عندي ضرب، فبناخد قانون الضرب اللي هو الأول تان إكس في مشتقة الثاني اللي هو لن الإكس زائد مشتقة التان مشتقة الأول في الثاني لن الإكس. طيب دي واي على دي إكس شو يساوي؟ يساوي الواي ضرب تان الإكس مشتقة هذا اللي هو لن الإكس برايم لوغاريثم، يعني معروف شو مشتقته اللي هو ما داخل قوس على نفسه، زائد مشتقة التان اللي هي سيكنت سكوير إكس. بصير عنا إيش؟ لن الإكس. يعني تقريبا خلصنا. عنا الواي لازم نحط شو هي، والمشتق هنعملها. الواي اللي هي لن الإكس
مظبوط، للقوة ايش؟ تان الإكس ضرب هذا اللي هو تان الإكس، اشتقت لين الإكس هي واحد على إكس في يعني ضرب واحد على إكس على لين الإكس. طبعا الإكس ممكن نحطها في المقام زائد سيكنت تربيع الإكس في لين للين الإكس. وهذا هو الجواب. ممكن تبسيطه أكثر بس نكتفي. مسألة 34. هي مسألة 34. question 34. y تساوي x تربيع زائد 3 للقوة لن الإكس. مطبق اللوغاريثم على الجهتين بسبب انه عندي بالأس والأساس عندي متغير، فلن للجهتين بصير عندي ايش؟ بصير عندي لن الواي يساوي لن لإكس تربيع زائد 3 للقوة ايش؟ لن الإكس. طبعا الأس بنزل، بصير بدل أس بصير ضرب، وهكذا بنقدر نكمل المسألة. بصير عنا لن الواي لا المشتقة يعني لن الإكس عشان الضرب ما عنا أي مشكلة بالضرب، دائما نقدر نعمل مشتقة الضرب. هلا دي على دي إكس مشتقة، بصير عندي دي واي على دي إكس على واي يساوي مشتقة الضرب اللي هو لن الإكس في مشتقة الثاني الأول في مشتقة الثاني زائد مشتقة الأول في الثاني. طيب يعني دي واي على دي إكس تساوي واي في لن الإكس. مشتق لن الإكس هو ما داخل القوس، مشتقة ما داخل القوس على نفسه سهلة، زائد نفس الشيء هون. طبعا هون سهلة اللي هي واحد على إكس في لن إكس تربيع زائد 3 لن إكس تربيع زائد 3، وهذه تساوي الواي طبعا اللي هي إكس تربيع زائد 3 للقوة لن الإكس مشتقة هي 2 إكس، فبصير عندي 2 إكس لن الإكس على إكس تربيع زائد 3. ضربت البسط بالبسط والمقام هون ايش ممكن احط؟ ممكن احط على واحد، وهون ممكن احط ايش؟ على واحد. طيب زائد لن إكس تربيع زائد 3 على إكس. طيب هذا سؤال رقم 34. شوف سؤال 43. هاي سؤال 43 بده المشتقة. هاي واي تساوي ساين انفرس
لثلاثة إكس. مشتقة المعكوس الاقتران إيش هي؟ ساين إنفرس. ساين إنفرس معروفة اللي هي واحد على الجذر، كالتالي جذر الواحد سالب ثلاثة إكس تربيع. طبعا يعني قانون هاي أكتبه على جنب هون، دي على دي إكس للساين إنفرس للإكس يساوي نمدها واحد على جذر واحد سالب إكس تربيع. طبعا هذه إيش؟ هذه زي يو، بنضرب مشتقة اليو اللي هو الثلاثة، يعني ضرب إيش؟ ضرب ثلاثة. طيب حط ثلاثة في البسط يعني فقط. أي سؤال؟ 43. سؤال 52. y يساوي لن كوساين انفرس لإكس. شو مشتقته هذا؟ مشتقة اللن معروفة، فدي واي على دي اكس شو تساوي؟ اللي هو ما داخل القوس كوساين انفرس الإكس مشتقته على نفسه. الكوساين له مشتقة فمنحطها. شو مشتقة الكوساين؟ كوساين انفرس، هي كوساين انفرس الإكس. كوساين انفرس الإكس اللي هو سالب واحد سالب جذر واحد سالب إكس تربيع، على ما أظن، إن شاء الله ما نكون غلطنا. طيب عذرا. طب بدي أحل كمان 3 مسائل على لوبيتال رول. لوبيتالز رول اللي هو بيساعدنا في حساب إيش؟ اللي هو النهايات limits. أوكي، نهايات. طبعا حالتين، هو صفر على صفر وما لا نهاية على ما نهاية. لوبيتال رول بكل بساطة اللي هو النهاية لاقتران على اقتران آخر. في حالة طلع لنا الجواب صفر على صفر أو ما لا نهاية على ما لا نهاية اللي هو indeterminate forms، ممكن نحوله للنهاية لمشتقة الاقتران، مشتقة البسط على مشتقة المقام. أوكي. طيب فقط في حالات إيش؟ صفر على صفر وما لا نهاية ما نهاية، يعني طلع عندي أعداد انحلت، وإذا طلع عندي عدد على صفر فهي ما لا نهاية انحلت كمان. طيب خلينا ناخد أول مثال هو ساين إكس على إكس سالب باي. لما نقترب من باي إذا عوضنا باي راح يطلع الجواب صفر على صفر، فبنضطر إيش؟ نستخدم لوبيتال. هاي لوبيتال. بنشتق الساين مشتق البسط مشتق المقام، هاي مشتقة البسط مشتقة المقام، بنحسب لها النهاية. مشتقة البسط اللي هي كوساين، والمقام اللي هو واحد. الباي طبعا عدد صفر مشتقته، وإذا عوضنا الباي بيطلع لنا العدد إيش؟ سالب واحد، فقدرنا نحسب. لاحظوا إنه بهاي الحالة ما في اختصارات، فهذه يعني ليست كثيرات حدود بحيث نختصر أو نضرب بالمرافق، ما عندنا هذه الخيارات. إذا عندنا exponential على x تربيع، فإذا عوضنا ما لا نهاية فإي قوة ما لا نهاية اللي هو أقصى يمين رسمة الإكسبوننشال اللي هو ما لا نهاية بضله يرتفع الاقتران إذا رحنا لأقصى اليمين، والإكس تربيع نفس الشيء، فما لا نهاية على ما لا نهاية بستخدم لوبيتال. هاي الحالة احنا نضطر نستخدم لوبيتال على مرحلتين، السبب إنه حتى بعد ما نستخدم لوبيتال راح يضل عندنا مشكلة. نشوف هاي النهاية نفسها تساوي إيش؟
باستخدام قاعدة لوبيتال إنه تساوي نهاية المشتقة. إذا اشتقينا الإكسبوننشال فهو هذا، والإكس تربيع اللي هي 10x، وإذا عوضنا ما لا نهاية بضل عندنا نفس المشكلة، هي ما لا نهاية على ما لا نهاية. فبنضطر إيش نستخدم لوبيتال مرة تانية. يعني ما هذه عبارة عن إيش ليميت وبدي أحسبه بغض النظر عن أصله، وطلع عندي جواب ما لا نهاية على ما لا نهاية، فبقدر أستخدم لوبيتال لاستخدام لحساب هذه النهاية الليميت هذا. طيب، فمشتقة البسط مرة ثانية مشتقة المقام. طبعا هاي البسط وهاي المقام تغيروا. البسط مشتقته بصير عندنا 9 إي قوة 3x، والمقام اللي هو 2. إذا عوضنا ما لا نهاية بصير عندي إي قوة ما لا نهاية على 2، يعني فقط البسط إي قوة ما لا نهاية ما لا نهاية على ضرب 9 تضلها ما لا نهاية على 2 تضلها ما لا نهاية، فهي ما لا نهاية الجواب. يعني الإكسبوننشال بغلب إيش؟ الإكسبوننشال بغلب العبارة التربيعية. ومهما كانت القوة هون راح يضل الإكسبوننشال هو الأسرع، بروح للما لا نهاية أسرع من إيش؟ الكثيرات الحدود بغض النظر عن درجتها. آخر مثال شبيه، لن الساين إكس على لن التان إكس. إذا حسبنا لن الساين إكس فبصير عندي لن ساين الصفر على لن تان الصفر. طبعا هون إيش؟ صفر موجب، صفر موجب، أوكي. فبصير عندنا لن الصفر موجب كمان، لن صفر موجب. هذول ما بيختصروا، هذه نهايات تذكروا. فسالب ما لا نهاية على سالب ما لا نهاية، هاي من رسمة اللن. كل ما اقتربنا عشان الإكس تساوي صفر هي خط تقارب، والاقتران بروح إلى الأسفل في رسمة اللوغاريثم، فهي سالب ما لا نهاية. طب هذه عندنا نفس المشكلة. طبعا خلينا نكتب موجب أو سالب ما لا نهاية فوق هون هون، يعني موجب أو سالب ما فرقت، الإشارات مش هي المشكلة. طيب، فبدأ استخدم قاعدة لوبيتال. استخدم قاعدة لوبيتال، مشتقة كالعادة، وهي المشتقات اللوغاريثم اللي هو ما داخل قوس على نفسه، ما داخل قوس مشتقة ما داخل قوس على نفسها. وحسبنا المشتقات وقعدنا نبسط. هي كوساين ساين ضرب المقلوب عشانه كسر على كسر، وكتبنا التان كساين على كوساين، والسيكان تربيع واحد على كوساين تربيع، وصارت اختصارات هون، وضل عنا ايش؟ واحد على كوساين تربيع. طيب، يعني المقلوب، فبصير ليمت للكوساين تربيع. إذا عوضنا الصفر بيطلع عنا الجواب 1، فقدرنا نحسب النهاية هي. لاحظوا إنه هاي النهايات لا يمكن حسابها مرة أخرى بطرق أخرى. يعني هون لن ساين إكس على لن تان إكس ما في اختصارات، فلا يمكن حسابها إلا، أو يعني هذه الطريقة مهمة لحساب هاي النهاية. بهذا ننتهي من حل الأسئلة. شكرا لإصغائكم وإلى اللقاء.